حكاية حلاق بغداد وسر المهرج الأعدب. غضب ملك الصين غضبا شديدا، وهدد الأربعة المتهمين بقتل مهرجه الأحدب بالشنق، إذ لم يقصوا عليه حكاية أعجب من حكاية موت الأحدب. فتقدم الخياط ليحكي حكايته قائلا: اعلم يا ملك الزمان أنني كنت مدعوا إلى وليمة منذ عدة أيام، وأن هذه الوليمة قد ضمت ضيوفا من بلاد مختلفة. فلما وضع الطعام دخل علينا أحد المدعوين، وكان شابا أعرجا من بغداد، وهم بأن يجلس ليأكل معنا، لكنه انتفض واقفا في فزع كأن عقربا لدغته، وراح يستعيذ بالله، ثم قرر مغادرة المكان على الفور بعد أن رأى حلاقا يجلس بيننا. ومن الواضح أنه كانت هناك سابق معرفة بينهما، فتعجبنا من ذلك ورجوناه أن يجلس ليأكل معنا. وحلف عليه صاحب الوليمة أن يبقى، فقال الشاب الأعرج وهو يشير إلى الحلاق: لا أستطيع أن ألدغ من هذا الحلاق مرتين. لقد أخذت على نفسي عهدا ألا أجلس معه أو أتحدث إليه أو أتعامل معه ما حييت أو أسكن معه في بلد، ولقد تركت بغداد هربا منه، وطالما أنه جاء إلى هنا فلا بقاء لي في هذه البلدة، فقد كان هذا الحلاق سبب عرجي وكسر رجلي. فتعجب الجميع من ذلك، وطلبنا من الضيف الأعرج أن يحكي لنا حكايته مع حلاق بغداد، فتغير لون الحلاق واصفر. أما ضيفنا الأعرج فقد بكى وبدأ يحكي حكايته قائلا: كان والدي من أكبر تجار بغداد، وعندما توفي ترك لي تجارة رائجة وأموالا كثيرة، وترك لي خدما وحشما، فكنت أرتدي أفخر الثياب وأكل أحسن الطعام، ولم أكن قد تزوجت بعد. وذات يوم كنت سائرا في أحد أزقة بغداد، فرأيت فتاة كأنها البدر في ليلة تمامه، وهي تسقي زرعها في شرفة منزلها، ثم اختفت داخل منزلها. فقلت في نفسي: هذه الفتاة أتخذها لي زوجة. وبينما أنا واقف أتأمل البيت، رأيت قاضي القضاة راكبا بغلته، يتقدمه عبيد ويسير خدم. ثم نزل قاضي القضاة عن بغلته واتجه إلى داخل المنزل، فعرفت أنه أبوها، وقلت في نفسي: أصاهر قاضي القضاة. وهكذا عدت إلى بيتي سعيدا وأنا عازم على خطبة ابنة قاضي القضاة. ولكن كيف السبيل إلى ذلك؟ عندما فكرت في الأمر ركبني الهم والغم حتى مرضت ولزمت الفراش من الفكر. وكان من ضمن خدمي سيدة عجوز هي التي ربتني بعد وفاة أمي، فكانت في منزلة أمي. فلما رأتني على هذه الحال سألتني عن سبب همي وغمي، فأخبرتها أنني أريد الزواج من ابنة قاضي القضاة، لكنني أخشى أن يرفضني أبوها. فطمأنتني قائلة إنها كثيرة التردد على بيت قاضي القضاة، وعلى علاقة طيبة بالفتاة، وإنها تستطيع استطلاع رأي الفتاة قبل أن أتقدم لأبيها. فلما سمعت ذلك منها كدت أطير من الفرح، وزايلني الهم والمرض. وبعد عدة أيام انطلقت العجوز إلى بيت قاضي القضاة، وقابلت الفتاة وحددت معها موعدا للقائي والتحدث معي في بيتها يوم الجمعة قبل الصلاة. فلما سمعت منها ذلك قدمت لها كل ما في كيسي من نقود ودنانير مكافأة لها، وجلست أنتظر قدوم يوم الجمعة بفارغ الصبر. فلما كان يوم الجمعة فكرت بالذهاب إلى الحمام، ثم عدت إلى بيتي وطلبت من أحد خدمي أن يحضر لي حلاقا حتى أقص شعري، وشرطت عليه أن يأتي بحلاق قليل الفضول قليل الكلام حتى لا يضيع وقتي ويصدع رأسي بكثرة كلامه وثرثرته. فعاد الخادم ومعه ذلك الحلاق المشؤوم، فلما دخل سلم علي وقال: أذهب الله عنك الهم والغم والبؤس والأحزان يا سيدي. فقلت له: تقبل الله منك. فقال لي: أبشر يا سيدي، فقد جاءتك العافية على يدي. هل تريد تقصير شعرك أم إخراج دم فاسد من رأسك؟
فإنه ورد في الأثر أن من قصر شعره يوم الجمعة أذهب الله عنه 70 داء. وورد في الأثر أيضا أن من احتجم يوم الجمعة فإنه يأمن كثرة المرض وذهاب البصر. فقلت له: دع عنك هذا الكلام وابدأ في حلق رأسي على الفور. فقام ذلك المشؤوم الجالس أمامكم وأخرج من حقيبته أدواته استرابلا يتكون من 7 صفائح، واتجه إلى فناء الدار، ثم راح يتأمل شعاع الشمس وقال لي: اعلم يا سيدي أنه مضى من يومنا هذا، وهو يوم الجمعة 10 من شهر صفر سنة 63 من الهجرة النبوية المباركة، مضى 7 درجات و6 دقائق حسب ما أوجبه علم حساب المريخ. وحلق الشعر في هذا الوقت مبارك جدا. والأهم من ذلك يا سيدي أن هذا يدل عندي على أنك تريد القدوم على شخص مسعود، ولكن هناك أمورا خطيرة لن أذكرها لك. فقطعته قائلا: لقد أجرتني وأنا لم أطلبك إلا لتحلق لي رأسي. فقال: لو علمت حقيقة الأمر لطلبت مني الزيادة، ولذلك فأنا أشير عليك أن تعمل اليوم بمشورتي لك وبما آمرك به من علم حساب الكواكب، فإني لك ناصح أمين، وأود أن أكون في خدمتك سنة كاملة حتى تنتفع بعلمي، ولا أريد منك أجرا على ذلك. فقلت له في نفد صبر: إنك قاتلي اليوم لا محالة بكثرة فضولك وثرثرتك. فضحك ذلك المشؤوم وقال لي: كيف تقول ذلك يا سيدي وأنا الذي يسميني الناس الصامت لقلة كلامي من بين إخوتي ال7 جميعا؟ فصحت ناهرا إياه في غضب: وهل لك إخوة هم أكثر منك فضولا وثرثرة؟ فضحك في برود وقال: نعم، وسوف أحدثك عن كل واحد منهم بالتفصيل حالا. فصحت فيه: لقد انفطرت مرارتي من ثرثرتك، فهل تريد أن تقتلني بحديثك عن إخوتك؟ خذ 4 دينار واذهب عن وجهي، فلا حاجة لي في حلق رأسي، لقد غيرت رأيي وأنا أعتذر لك عن إحضارك. فقال ذلك المشؤوم بمنتهى البرود: يا سيدي، أنت لا تعرف منزلتي، فإن يدي تقع على رأس الملوك والأمراء والحكام والوزراء كالبلسم الشافي. فقلت ناهرا: لا حاجة لي إلى بلسمك الشافي، لقد ضاق صدري منك. فقال بمنتهى البرود: أظنك متعجلا يا سيدي. فقلت له: نعم نعم، وأنت تضيع وقتي بثرثرتك الفارغة. فقال ببروده المعتاد: تمهل يا سيدي، فإن العجلة من الشيطان، وفي العجلة الندامة، وأنا أريد منك أن تصارحني بحقيقة أمرك. ولماذا أنت متعجل هكذا؟ حتى أرشدك إلى الصواب، لأنني أخشى أن يصيبك من ذلك مكروه فتندم عليه حتى لا ينفع الندم. وأمسك الموسى ليحلق لي شعري، لكنه ألقى به بسرعة وأخذ الاضطراب ومضى إلى الشمس، فأخذ يقيس شعاعها، ثم عاد ليقول لي: قد بقي على وقت صلاة الجمعة 3 ساعات لا تزيد ولا تنقص، فما هو الأمر المهم الذي يشغل بالك ويجعلك متعجلا هكذا؟ فقلت له في غضب: اسكت، لقد فتت كبدي. ويبدو أنه خجل من نفسه أخيرا، لأنه أخذ الموس وراح يسنه ببطء. ففرحت وقلت في نفسي: الحمد لله، ها هي ذي بوادر الغمة توشك أن تنزاح عني. وقد زادت سعادتي عندما بدأ يحلق شعري، لكن سعادتي لم تدم طويلا، لأنه توقف عن الحلاقة وعاد إلى ثرثرته قائلا: أنا مهموم من تعجلك الحلاقة هكذا بدون سبب، لو أطلعتني على سبب تعجلك لكان خيرا لك. ولتعلم يا سيدي أن المرحوم والدك لم يكن يفعل شيئا إلا بعد مشورتي. فلما سمعت منه ذلك قلت له: وهل كنت تعرف والدي؟ فقال بكل برود: نعم، لقد كنت أنا حلاقه الخصوصي. فقلت في غيظ: هذا يفسر موته المبكرا، لابد أنه مات كمدا منك وحسرة من فضولك وثرثرتك. وقلت في نفسي: قد قارب وقت الصلاة، وذلك الأحمق
قد شوه شعري ولا يريد أن ينتهي من حلاقته. كيف أتمكن من لقاء الفتاة قبل أن أقابل والدها لأخطبها منه؟ ذلك الأحمق سيفسد كل شيء بتلكؤه وثرثرته. ويبدو أن ذلك الفضولي قد قرأ أفكاري، لأنه بادرني قائلا: دع عنك الكتمان يا سيدي وصارحني بكل شيء. فقلت له كاذبا بصراحة: أنا مدعو إلى وليمة عند بعض أصدقائي وأريد أن أمضي إليهم بسرعة. فلما سمع ذكر الدعوة والوليمة زاد فضوله، فقال لي وكأنه تذكر شيئا فجأة: نهارك مبارك يا سيدي، لقد ذكرتني بشيء مهم غاب عن بالي وكدت أنساه. فقلت في نفسي: مصيبة جديدة، وحطت على رأسي. أما هو فاستمر قائلا: لقد عزمت جماعة من أصدقائي على الغداء اليوم، لكنني نسيت ذلك، ونسيت أن أجهز لهم شيئا يأكلونه. ماذا أقول لهم إذا حضروا للغداء ولم يجدوا ما يأكلونه؟ وفضيحته. فقلت له مطمئنا حتى يمضي في حلاقة شعري: لا تحمل هما، فأنا مدعو إلى الغداء عند أصدقائي، وكل ما في بيتي من طعام وشراب هو لك لتطعم به أصدقائك، بشرط أن تسرع بحلاقة شعري. فزاد فضوله وقال في دهاء: جزاك الله خيرا يا سيدي، صف لي ما عندك من طعام حتى أعلم يكفي ضيوفي أم لا. فقلت لأرضيه: عندي 5 أوان كبيرة بكل منها صنف من الطعام، وعندي خروف مشوي و10 دجاجات محمرة، عدا 3 أصناف من الحلوى وصنفان من الفاكهة. فبان الجشع في عيني ذلك اللئيم وقال: مر خدمك أن يحضروا كل هذه الأصناف حتى أراها وأطمئن عليها. فأمرتهم أن يحضروها، فلما رآها اطمأن وأخذ يتذوق الأطعمة، بعد أن رمى الموس قائلا: لا أدري كيف أشكرك يا ولدي، لأن وليمتي لأصحاب اليوم كلها من بعض فضلك وإحسانك، وليس في أصدقائي واحد يستحق كل هذا الطعام الفاخر. فقلت متهكما: ومن يكونون أصدقائك هؤلاء يا ترى؟ فهرش ذلك المشؤوم رأسه وقال: إن أصدقائي خليط من العجب، فمنهم زيتونة الحمام، وصليع الفسخان، وسليل الفوال، وعشكرة البقال، وحميد الزبال، وعشكار اللبان، وسيود العتال، وقسيم الحارس، وكريم السائز. وأجمل ما فيهم أنهم قليل الكلام، لا يعرفون الفضول مثلي تماما، ولكل واحد منهم أغنيته المفضلة، ورقصته التي لا يجيدها أحد سواه، ونكاته التي تفرح المهموم وتزيل الكرب عن المكروب. فقلت له متهكما: يا لها من صحبة من علية القوم. فقال: ليس من رأيي كمن سمع، لذلك فأنا أقترح عليك يا سيدي أن تترك عزومة أصدقائك وتأتي معي لمشاهدة أصدقائي والتعرف إليهم. فقلت له في غيظ: ليس اليوم، بل دعني أمضي إلى أصدقائي وتمضي أنت إلى أصدقائك، أسرع بحلاقة شعري حتى لا تتأخر. فقال ذلك المشؤوم في بروده المتناهي: طالما أنك مصر على عدم حضورك معي، فانتظرني يا سيدي حتى أحمل الطعام وأذهب به إلى أصدقائي، فأتركهم يأكلوه، وأعود لأذهب معك إلى وليمة أصدقائك. كدت أن يغمى علي من الصدمة والدهشة، وقلت له في غيظ: لم تنهي حلاقة شعري وتصر على الذهاب معي، إنك أوقح إنسان رأيته في حياتي. وهكذا انتهت قصة الحلاق، وهي من أعجب القصص التي رأيتها أيضا. إذا وصلت هنا لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، وتصلك جميع قصص وحكايات ألف ليلة وليلة. وشكرا.